لو كورون إلكتريك كونتيني. غنحاول ندير واحد لو ريزومي سيغ لو كورون إلكتريك كونتيني في داكشي اللي درنا قبل في الحصة اللي درنا في القسم قبل في لو كورون إلكتريك. وبدينا بغران تايان لو كورون إلكتريك un petit 1 électrisation par frottement، يعني التكهرب عن طريق الاحتكاك او لا بالاحتكاك. 1 expérience او لا activité. اشنو قلنا في هاد الاكسبيريونس؟ قلنا بان on fait frotter 2 bâtons de verre avec un morceau de soie، يعني غناخد جوج ديال لي بار ديال لو فير من الزجاج وغنحكم بواحد القطعه من لو سوا اللي هو الصوف. هي اللي عطيني في لا فيغور 1. غنحاول نقرب كل قطعه من الاخرى وغنشوف في لا فيغور 1 شنو الظاهره اللي غتنتج. في لا فيغور 2 في لا فيغور 2 عوض ما غناخد 2 بار دو فير غناخد 2 بار دي بونيت، يعني نبدل دوك جوج القطع ديال الزاج بقطع ديال لي بونيت وغنعاود نفس ليكسبيريونس اللي درت قبل، نقرب كل قطعه من لي بونيت من الاخرى وغنشوف شنو غيعطوني. الا لاحظتوا بان سواء في لا فيغور 1 ولا في لا فيغور 2 عندي ظاهره ديال ظاهره كتسمى لا ريبيلسيون. لا ريبيلسيون هي التنافر ولا التباعد، يعني كل قطعه كتحاول تبعد من القطعه الاخرى، يعني كيحاولوا يتباعدوا ما بيناتهم، كتسمى لا ريبيلسيون. في لا فيغور 3 اللي كاينه في الاسفل عوض ما غناخد جوج القطع زاج ولا جوج القطع من لي بونيت غناخد قطعه من لو فير وقطعه من لي بونيت. في الفينومين ولا في الظاهره اللي كتنتج كتعطيني لاتراكسيون. لاتراكسيون هي التقارب او لا التجاذب. اذا عندي دو فينومين، ان فينومين ديال لا ريبيلسيون وفينومين ديال لاتراكسيون. يا اما غيعطيني ظاهره ديال التنافر ولا التباعد كيتباعدوا بيناتهم، يا اما غيعطيني ظاهره ديال لاتراكسيون. يمتى غتكون عندي لا ريبيلسيون؟ الظاهره ديال لا ريبيلسيون غتكون ملي غيكونوا عندي دو كور بحال عند لو ميم، يا اما لو فير ولا لي بونيت لي بونيت. يمتى غتكون عندي دوزيام فينومين اللي هي لاتراكسيون؟ ملي غيكونوا عندي دو كور ديفيرونت، مثلا لو فير و لي بونيت، واحد زاج وواحد من لي بونيت. دونك عندي دو فينومين، فينومين ديال لا ريبيلسيون اللي هي التنافر وفينومين ديال لاتراكسيون اللي هي التجاذب. اشنو جو بونس كو لا كيسيون 6 من بعد مشينا لا ناتور دو كورون إلكتريك دون لي كونديكتور ميتاليك ودرنا اكتيفيتي اكسبيريمونتال نيميرو 1. في هاد لاكتيفيتي عطوني ان سيركوي إلكتريك كونتيان 4 اباراي اللي هما ان جينيراتور جي، اون لامب ال، ان موتور ام اي انتريبتور كا. باش نمثل هاد لي 4 اباراي خصني نعرف لو سامبول ديال كل اباراي باش نعرف نمثلهم. بحال لو جينيراتور كنمثلو دو بورن، اون بورن بوزيتيف و اون بورن نيجاتيف. لو موتور كندير ان سيركل في الداخل ديالها غران ام ولا ام ماجيسكيل. لانتيريبتور عنده دوكا سوا فيرمي سوا اوفيرت وكيتمثل بجوج نقاط داك السلك ديال اللي كيعطيني لي دوكا سوا فيرمي سوا اوفيرت. و اون لامب اللي هي ان سيركل كخوا. La question اللي مطروحه عندي لا كيسيون 1 كيس كان سيركوي إلكتريك وكونكلير. اشنا هو لو سيركوي إلكتريك؟ سي كوا ان سيركوي إلكتريك؟ يمكن لي نقول بان واحد لو سيركوي سي ان سيركوي إلكتريك ولا دارة كهربائية. اول حاجه ملي كنقول دارة كهربائية يعني خصني يكون عندي الكهرباء باش يمكن لي نقول دارة كهربائية. اذا ما يمكنش نقول بان عندي دارة كهربائية الا ما عنديش كهرباء. دونك الكهرباء ملي كيجيني من المولد. اذا ان سيركوي إلكتريك est un circuit qui contient des appareils électriques، يعني جوج ولا ثلاثة ولا أربعة des appareils électriques et un générateur، au moins un générateur، على الأقل يكون واحد لو جينيراتور واحد باش نقول un circuit électrique. Donc le circuit électrique est une association d'appareils électriques reliés entre eux par des fils de connexion contenant au moins un générateur.
على الاقل يكون واحد لو جينيراتور ومجموعه من الاجهزه كترتبط فيما بينها عن طريق ولا باسلاك الربط. لا كيسيون 2 كو سو باستي لورسكون فيرم لانتيريبتور كا، اشنو غادي ماذا سيقع اذا تم اغلاق قاطع التيار كا. عندي دو اباراي ان موتور اي ان لامب. دونك غنقول بان سي اون فيرم لانتيريبتور لا لامب بريل ولا ساليم يعني ستضيء، ولو موتور تورن، هذاك لو موتور غادي سوف يشتغل ولا يدور في واحد المنحى معين. هنا في لا كيسيون 3 قبل من لا كيسيون 3 عطيني واحد الباراغراف قال لي ان ميتال اي كونستيتوي d'atomes dans ces atomes les électrons périphériques يعني les électrons de la couche externe sont peu liés au noyau. Ils peuvent quitter leur atome d'origine et passent sur les atomes voisins sous l'action d'une tension appliquée par un générateur. On les appelle des électrons libres. يعني في واحد الميتال عندي الكترونات في الطبقه الخارجيه كيتسموا الكترونات الطبقه الخارجيه les électrons de valence. في هذوك les électrons de valence il y a des électrons libres, électronate حرة. Ça y est, on passe. La question 3, on déduire la différence entre le conducteur métallique et l'isolant. L'isolant. اشنا هو الفرق ما بين موصل وعازل؟ الموصل هو الذي يوصل التيار الكهربائي، والعازل هو اللي كيعزل التيار الكهربائي، يعني ما كيوصلش ليا التيار الكهربائي. Donc un conducteur يمكن لي نقول c'est un objet ou là c'est un objet ou là c'est un appareil qui permet le passage du courant électrique. L'isolant العكس ديالها ne laisse pas le passage du courant électrique. هادشي شنو في السنه الاولى اعدادي. دونك هنا خصني نقول ليه علاش هذا كونديكتور وعلاش ايزولون، علاش il laisse le courant ne laisse pas le courant électrique ou le conducteur permet le passage du courant. علاش غنقول بان le courant le conducteur contient des électrons libres، عنده واحد الالكترونات حره هي اللي كتنتقل ما بين لي زاتوم وكتسمح بمرور التيار الكهربائي، والايزولون ما عندوش الكترونات حره، ما عندوش دي زيليكترون ليبر. دونك الا قلت بان مثلا واحد القطعه من الخشب وغتقول لي ايزولون، ملي غنقول لك علاش ايزولون غتقول لي ما عندهاش الكترونات حره باش تنقل داك التيار الكهربائي ولا تولد لي التيار ولا تحول التيار الكهربائي. باغ كونتر لو كونديكتور ولا لي كونديكتور ميتاليك possèdent des électrons libres sur leur couche externe. La question 4. Quels sont les porteurs de charge responsables du passage du courant électrique dans le circuit؟ اشنا هما المسؤول او لي بارتيكل المسؤوله على الباساج انتقال ولا انتقال التيار الكهربائي. دونك بما ان لي كونديكتور هادوك لي زيليكترون ليبر هو اللي خلاهم كونديكتور وليزولون ما فيش لي زيليكترون ليبر، دونك لي زيليكترون ليبر هما الريسبونسابل على الباساج دو كورون électrique. Et dans la question 4, les porteurs de charge responsables du passage du courant dans le circuit sont les électrons libres. La question 5, quelle est la nature du courant dans les conducteurs métalliques؟ يعني كيفاش كيتم داك انتقال ديال الطبيعه ديال التيار الكهربائي في لي كونديكتور في الديبلاسمون ديال لي زيليكترون ليبر. هذاك لو ديبلاسمون ديال لي زيليكترون هو اللي كيعطيني لو كورون الكتريك. في لا كيسيون 6 قبل من لا كيسيون 6 عطيني واحد الباراغراف قال لي سي ان سيركوي الكتريك يغولي ان جينيراتور مرتبط واحد لو جينيراتور اي سيركل دو لا بورن نيجاتيف ا لا بورن بوزيتيف بليس، يعني دوك لي زيليكترون اللي عندي كينتقلوا من لا بورن نيجاتيف فيغ لا بورن بوزيتيف فديك الدائره الكهربائيه. في لا كيسيون 6 ريبريزونتي لو شيما دي مونتاج انديكي، غنشوفها في لا كيسيون 6
اللي غنجيو من بعد. في لا كيسيون 7 كوبسيرفيفو كون اون بيرميت لي بورن دي جينيراتور، الا قلبت لي بورن ديال الجينيراتور اشنو غادي يوقع. في لا كيسيون 8 غنحاول ندير شيما كلها نعطي فيها لو سونس كونفونسيونيل دو كورون وديال لي زيليكترون. دونك هنا غنحاول نعطي لا ريبونس ديال كل كيسيون. في لا كيسيون 1 قلنا كيس كان سيركوي الكتريك. اشنا هو لو سيركوي الكتريك؟ ان سيركوي الكتريك تي ان اسوسياسيون d'appareils électriques reliés entre eux par des fils de connexion، يعني مجموعة من الأجهزة مرتبطة فيما بينها بأسلاك الربط لي فيل دو كونيكسيون، وكونتونون او موان ان جينيراتور، خص على الأقل يكون فيها واحد لو جينيراتور باش نسميها ان سيركوي إلكتريك. في لا كيسيون 2 كو سو باستي لورسكون فيرم لانتيريبتور؟ اشنو غيوقع إذا سديت هذاك لانتيريبتور ولا غلقت قاطع التيار؟ قلنا لا لامب بريل ولا موتور تورن. في لا كيسيون 3 on déduire la différence entre le conducteur et l'isolant. اشنو هو الفرق ما بين لو كونديكتور و ليزولون، ما بين الموصل والعازل؟ قلنا بان الموصل يوصل التيار الكهربائي والعازل لا يسمح بمرور التيار الكهربائي. هادشي شفنا في السنه الاولى اعدادي. اليوم غنقولوا علاش هذاك موصل التيار الكهربائي وعلاش هذاك عازل التيار الكهربائي. اذا ان كونديكتور ميتاليك est un objet qui permet le passage du courant électrique car لأنه il possède des électrons libres، يحتوي على إلكترونات حرة. Par contre un isolant électrique est un objet qui ne laisse pas passer le courant électrique car il ne possède pas des électrons libres، لأنه ما كيعطينيش انتقال، ما عندوش إلكترونات حرة باش يدير ليا داك الانتقال ديال الإلكترونات الحرة. في لا كيسيون 4 quels sont لي بورتور دو شارج؟ اشنا هما لي بارتيكيل ولا الاجزاء ولا ما هي كيفاش نقولها، ما هي لي بارتيكيل المسؤولة عن انتقال التيار الكهربائي في الدارة الكهربائية. دونك بما ان ليزولون ما فيش الكترونات حرة وما كيسمحش بمرور التيار الكهربائي، ولو كونديكتور فيه دي زيليكترون ليبر وكيعطيني كيسمح بمرور التيار، اذا لي زيليكترون هما لي بورتور دو شارج، هما حوامل التيار الكهربائي. الالكترونات هي الحاملة للتيار الكهربائي في الموصلات. Donc les porteurs de charge responsables du passage du courant électrique dans le circuit dans les conducteurs métalliques sont les électrons libres. La question 5 quelle est la nature du courant dans les conducteurs métalliques؟ اشنا هي الطبيعة؟ هنا غندوي على لو ديبلاسمون دي زيليكترون، هو اللي كيعطيني الطبيعة ديال لي زيليكترون. في suivante اللي هي la question 6 représenter les schémas du montage et indiquer sur la figure le sens conventionnel. هنا غندوي على المنحى التيار الكهربائي ولا المنحى الاصطلاحي للتيار الكهربائي. قلنا بانه من لا بورن بوزيتيف فيغ لا بورن نيجاتيف، في الخارج ديال المولد كيمر بجميع الاجهزه وكنمثلو بدي فليش وكنكتب حداهم غروند اي يعني اي ماجيسكيل اللي هي كتعطيني لو سامبول ديال لو كورون الكتريك. وعندي واحد لو شيما هنايا عندي واحد لو شيما غنمثل في لا كيسيون 6 ماشي لو كورون لو سونس دي زيليكترون، لو سونس دي زيليكترون. هنا يطلب مني نمثل لو سونس ديال لي زيليكترون، يعني منحى الالكترونات وليس منحى التيار الكهربائي. منحى الالكترونات قلنا بان الالكترونات هي سالبه الشحنه، اذا غادي يكون عندها لو ديبلاسمون من لا بورن نيجاتيف فيغ لا بورن بوزيتيف، لو كونترير ديال لو كورون ديال المنحى الاصطلاحي للتيار الكهربائي. اذا باش نمثلها غنمثلها بدي فليش من لا بورن نيجاتيف من لموه وغيمشي ليا مع لي فيل دو كونيكسيون وغيمشي وغيرجع لا بورن بوزيتيف. دونك المنحى الالكترونات في الدارة الكهربائية من القطب السالب اللي فيه ناقص وكنمثلها باسهم، كنكتب حداهم او يعني الكترون فوق منها واحد ناقص يعني راه نيجاتيف الشحنه ديالو سالبه، وكنمثلها باسهم في الدارة الكهربائيه. في لا كيسيون سويفونت هو لا كيسيون 7 اش قال لي كوبسيرفي فو كون اون بيرميت لي بورن دي جينيراتور. اشنو غادي يوقع ولا ماذا تلاحظ
سي اون بيرميت لي بورن دو جينيراتور، الا قلبت هذوك لي بورن ديال الجينيراتور اللي كان بليس غنرجعوه هو الموان واللي كان موان غنرجعوه هو البليس. عندي دو زاباراي في لو سيركوي، عندي اون لامب و ان موتور. اذا لو موتور غيعطيني دوران il tourne، ولكن il tourne في لو سونس انفيرس ديال اللي كان في الاول. و لا لامب ليكليراج تولي عندي ليكليراج ديال لا لامب. دونك الا قلبت لي بورن غادي يتبدل ليا يتبدلوا ليا الدوران ديال الموتور. اذا الدوران ديال الموتور كينتج عن التيار الكهربائي. اذا بحال راني قلبت المنحى ديال التيار الكهربائي. اذا غنقول بان التيار الكهربائي منحى. في لا كيسيون 8 قال لي يعطيني لو سونس كونفونسيونيل ديال لو كورون الكتريك، ولو كورون الكتريك قلنا كيمشي من لا بورن بوزيتيف على بورن نيجاتيف دون لو سيركوي الكتريك. وعندي واحد لو شيما ديال المونتاج اللي كاينه في لاكتيفيتي فيها من لا بورن بلس فيغ لا بورن موان كنعطي هو الكولور روج، هو اللي باللون الاحمر كنكتب حدا اي يعني لانتونسيتي دو كورون، اي لانتونسيتي دو كورون. واللي بالازرق le sens réel des électrons من la borne négative vers la borne positive à l'extérieur du générateur. وكندير دي فليش وكنكتب حداهم او يعني لي زيليكترون باش نمثلهم ويبانوا في ورقه ولا في ورقه الفرد ولا في ورقه ديال تمارين، ولا يبان ليا لو سونس ولا يبانوا ليا ما يتغلطوش ليا لي دو سونس. خصني نمثل لو سونس ديال لي زيليكترون بلون ولو سونس ديال لو كورون بلون اخر باش نحاول ما يتغلطوش ليا لي دو سونس. من بعد غنمشيو لا ناتور دو كورون الكتريك دون لي زيليكتروليت. هنا في كانت عندنا وقفنا هنا. دونك غنديروا غتحاولوا ديروا في الدفتر ديالكم لو كورون ما عرفتش بوتي 2 ولا بوتي 3 لا ناتور دو كورون الكتريك دون الكتروليت، وغتلصقوا لاكتيفيتي اكسبيريمونطال نيميرو 2 وغتجاوبوا على لي كيسيون اللي كاينين في هاد لاكتيفيتي وغنحاولوا نصحوهم في الجروب. ولكن قبل ما نصحوهم كل واحد غيحاول يرسل لي لي ريبونس ديال هاد لي زاكتيفيتي في الواتساب على الخاص. وشكرا. Répondez aux questions d'activité et envoyez la réponse à WhatsApp.